السلام عليكم ورحمة الله. بعد طبعا ما احنا عملنا التصميم زي ما احنا عملناه على الكمبيوتر، التصميم اهوت. طبعا التصميم دوت عايزين نطبع له النتيجة، وعشان نطبع له النتيجة لازم نجهزه على شابلونة. طبعا زي ما احنا قلنا الشابلونة هي بعد ما اتعملت، لو حد خد باله يعني ايديا باينة من ورا اهيت ان التصميم اصلا مفتوح. هنبتدي دلوقتي نعرف ازاي هنعمل التصميم دوت على النتيجة اللي احنا عايزين نطبعها دي طبعا النتيجة اهيت. وطبعا الحته البيضاء دي كلها دي اللي احنا عايزين نطبع فيها. وطبعا النتيجه بعد كده بتتجهز بالبلوك. البلوك ده طبعا بيتدبس عادي بالدباسه العاديه. وساعات بيجي اللي هنا النتيجه مش مخرومه، يعني برضه هنعرف طريقتها في فيديوهات انا هعملها لكم ازاي هنخرم النتائج دي لو مش مخرومه بطريقه سهله يعني. هنيجي دلوقتي عايزين نطبع النتيجه، واقول لكم على توضيحات بسيطه كده قبل الطباعه، يعني عشان يطلع التصميم الطباعه معاكم مظبوطه والتصميم مظبوط. يلا معايا. طبعا في حاجات مهمة يعني عشان نركب الشابلونة ديت طبعا على المكنة اللي احنا كنا قلنا عليها قبل كده اللي احنا كنا مصنعينها. لازم تجهز جنبك اللي هو السكوشي دوت اللي احنا هنسحب بالحبر، وعندك في مخفف حبر. المخفف ده طبعا هنعرف دلوقتي هو بتاع ايه. ولازم برضو كيس قطن، قطن اللي هو العادي اللي هو بيجي من الصيدلية. وطبعا الحبر اللي احنا هنطبع بيه اللي هو مثلا لو عايزين لون احمر يبقى هنجهز جنبنا لون احمر. وطبعا اللزق دوت اللي هنقفل بيه الشابلونه قبل الطباعه عشان الحبر النظام ان هو ما ينزلش من تحت من اللي هي الجوانب اللي هي في الشابلونه دي. وطبعا ديت بيبقى كروت عاديه، كروت شخصيه عاديه او ورق عادي، انا بتنيه كده عشان اعمل بيه زوايا النتيجه اللي هثبت بيها عشان التصميم ما يبقاش طالع بره الحته اللي انا هطبع فيها. ودي برضه هعرفها لكم ازاي دلوقتي. وورق الدش ده اللي احنا هنجرب بيه قبل الطباعه على النتيجه، عشان لو الطباعه ما جاتش مظبوطه النتيجه ما تبص. وده طبعا لازم ساعات بنستخدمه في حاجات بسيطة كده مش مهم قوي يعني. هنيجي دلوقتي هنجهز الشابلونة، ويعني هنعرف ايه اللي انت تعمله في البداية عشان انت برضو ما تبقى ماشي صح من البداية. يلا معايا. يلا نبتدي دلوقتي. طبعا الشابلونة بعد ما اتعملت هنيجي نقفل الزوايا زي ما احنا قلنا باللزق اللي هو العريض. هنمشي مثلا نظبط الزاوية دي كده ونقطع، ونيجي عند زاوية الشابلونة كده من جوه ونقفلها باللزق. يبقى فيه نص على الشابلونة ونص على الخشب اللي هو الفريم اللي هو اللي فوق. بس نتأكد ان هي قفلت مظبوط ولا مالية هوا ولا اي حاجة ان هي تعدي الحبر. هنرجع الزاوية التانية نقطع برضو ونلزق زي ما احنا قلنا، نص على الشابلونة اللي هو الحرير اللي تحت، ونص على الخشب اللي فوق عشان يقفل الزاوية خالص، عشان لو في حاجة في الحساس مفتوحة ما ينزلش الحبر تحت. نرجع الزاوية التانية نقفلها. طبعا دي مهمة جدا عشان ما ينزلش حبر في أماكن تانية على النتيجة ويبوظها. احنا عايزين بس اللي هو الحبر ينزل من التصميم بس اللي احنا عايزينه. كده احنا قفلنا كله الزوايا مظبوطة اهيت. وهنبتدي ان احنا نركب الشابلونة هنا على المكنة. بس طبعا قبل ما نركب هنشوف احنا هنركبها ازاي، كده ولا في انهي زاوية بالظبط. يعني احنا مثلا نخلي الشابلونة عادي يعني كأننا ما نعرفش التصميم هنطبع ازاي. هنجيب النتيجة اللي احنا عايزين نطبعها ونشوف مثلا انهي اتجاه اللي هيظبط معانا. انا عايز اطبع كده، ما يبقاش مثلا التصميم كده وانا اطبع له كده، لا يبقى عادي كده زي ما احنا كده. عشان يكون عادل فلازم يكون التصميم اهوت اللي هينزل عليه يكون عادل على النتيجة. يبقى النتيجة هتتحط بالطريقة دي كده، يبقى الشابلونة تركب كده. نيجي نركبها على المكنة. طبعا المكنة دي انا عاملها بايديا ومكلفنيش اي حاجة. نبدأ ان احنا نثبت الشابلونة. بس ما نقرطش قوي طبعا عشان هو يعني الشابلونة كده كده خفيفة، بس عشان بس برضو ما نبوظش اي حاجة.
هنقرط حاجة خفيفة كده ان هي ما تعملش تلب معانا او تتهزز معانا. كده الشابلونة اتركبت على المكنة اهيت. وهنيجي قبل ما نبتدي في اي حاجة، يعني احنا دلوقتي عايزين نحط بقى الحبر ونظبط، وهنعرف دلوقتي احنا هنظبط النتيجة ازاي. بس قبل ما نبتدي اي حاجة لازما طبعا هنثبت الشابلونة كده، نرفعها شوية، وهنيجي نجيب النتيجة والتصميم بتاعنا اللي احنا عاملينه على الورق الشفاف ده. الورق الشفاف ده ما نرموهوش اول ما نعمل الشابلونة ديت، ما بيترميش، لا احنا هنعرف هنظبطها ازاي دلوقتي عشان التصميم ينزل في الحتة الباقية دي على طول. هنجيب مقص عادي اهوت، ونقطع الزاوية بتاعته. مش مهم اللي فوق دي برضه، النتيجة كده كده كبيرة، اي زاوية كبيرة بس نشيلها. هنيجي احنا عايزين نعمل التصميم دوت اللي هو ورق الشفاف ده هنا، اللي هو موجود على الشابلونة، بس هنظبط التصميم الاول على الشابلونة. كل واحد بقى بطريقته، هو عايز يظبطها زي ما هو عايز يظبطها، مثلا في النص على اليمين على الشمال، دي حاجة كل يعني بتاعت كل واحد، يعني هو بطريقته. بس انا عن نفسي انا بحب اظبط شغلي انا بايديا يعني. هو كده يعتبر التصميم مظبوط 100%. هنيجي باللزق الصغير اللي احنا قلنا ساعتها هنستخدمه، نقطع حتة صغيرة كده ونثبت الأحرف بتاع التصميم، بس منلزقش قوي يعني عشان احنا كده كده هنشيل اللزق ده. وبكده يعني احنا بطريقتنا كده، او مثلا الشكل بتاعه ان هي يعني التصميم هينزل كده كويس، او هيكون مظبوط على النتيجة بإذن الله يعني. تمام. هنيجي بقى نظبط النتيجة ديت هنا، يعني عشان برضو ما يبقاش واحنا كل ما نحط النتيجة عايزين نعمل زوايا للنتيجة عشان نعرف نحطها، عشان الشابلونة تنزل عليها على طول. فاحنا هنيجي ننزل الشابلونة اهوت، وعايزين نظبط التصميم اللي هو على الشابلونة دوت على نفس التصميم من تحت، هو بس عايزين نعمل زوايا بس على على المكان اللي احنا شغالين فيه. انا طبعا دلوقتي انا بظبط على الاسود اللي هو الاسمار اللي تحت اللي هو على التصميم على نفس اللي فوق، يكون هينزل عليه بالظبط. في ناس بتشتغل بطرق تانية، بس انا بشتغل بالطريقة دي عشان احب اظبط شغلي يعني. هو كده التصميم كله مظبوط اهوت، وهينزل في مكان النتيجة بالظبط. احنا بعد ما عملنا التصميم اهوت وظبطناه، هنيجي نرفع الشابلونة تاني وما نحركش النتيجة، هنسيبها زي ما هي. هنيجي نجيب الزوايا اللي هي الورق اللي احنا عملناها، اي زاوية بقى، عايز تعمل زاوية خشب بسيطة بسمك الكرتونة، عايز تعمل ورقة، عايز تعمل لزقة، اللي انت عايزه. بس انا بقول يفضل مثلا كارت وتتنيه عشان يبقى خامة كويسة على الشابلونة ديت، لو اتكيت عليها ما يبقاش فيه مثلا حاجة تقطعها حاجة، لا يكون ورق مثلا بسيطة. هنيجي بقى عايزين نحط الزوايا ديت على الكرتونة دي عشان نحط كل كرتونة في الزاوية اللي احنا عاملينها دي. هنيجي نثبتها، نركنها هنا الأول. انا اللزق ده بعمله عشان طبعا اثبت بيه الزاوية اللي انا عاملها دي. هي العملية مش صعبة، بس إيه على حسب التعود. هنيجي نضغط على الكرتونة بس بالراحة عشان ما نحركهاش من مكانها، ونيجي نعمل الزاوية. هنثبت دي مثلا اهوت، نجيب واحدة كمان من اللي احنا مجهزينها ديت، نثبت هنا او هنا في الزاوية ديت. انا اللي خلاني ارجع تاني ان انا مثبتش هنا، ان في المفصلة ديت ممكن تخبط فيها تأثر على الشابلونة نفسها، فلازم نرفع الشابلونة من عليها، فيفضل ان انا ابعد عنها خالص احسن. انا ثبت تحت وثبت فوق اهوت، انا عايز بقى واحدة من هنا او من هنا، انا مش هحط هنا، انا هحط هنا عادي. انا حطيت اهيت.
كده انا عملت زوايا ان انا اظبط النتيجة عليها، عشان مش كل نتيجة ان انا اعمل لها زاوية او اشوف الشابلونة تنزل فين بالظبط. انا كده عملت زاوية، انا لو شلت النتيجة دي كده عادي انا ممكن احطها بقى على نفس الزاوية اهيت. طبعا احنا ظابطين كل حاجة. احنا ممكن نأمن برضو بلزق عشان ما تتخلعش من الرخامة. تمام، وبكده احنا عملنا الزاوية اللي احنا نثبت بيها النتيجة عشان الشابلونة تنزل عليها على طول. ولو احنا مثلا عايزين نتأكد من شغلنا، احنا شلنا اهوت وحطينا تاني على نفس الزاوية وهننزل الشابلونة هنلاقيها نزلت على نفس التصميم اللي هو اللي احنا عاملينه تحت، يبقى احنا كده شغلنا ماشي مظبوط. هنيجي بقى نشيل التصميم، الورقة الشفافة اللي احنا كنا لازمها. طبعا هركنها دلوقتي عادي. ممكن مثلا العميل او الزبون اللي انت بتتعامل معاه عايز يعمل نتائج تاني، ما يبقاش مثلا ترمي ديت وترجع تطبع تاني، هيأثر معاك مثلا ورق الكلام ده كله والحبر والحاجات دي كلها هتكلفك. فانت من الافضل انك تركن كل تصميم انت بتعمله عشان ممكن تحتاجه بعد كده. هنركنه دلوقتي اهو. وهنيجي بقى قبل ما نحط الحبر وقبل ما نطبع هنمسح بس الشابلونة، عشان طبعا احنا لما ممكن نكون بجهز الشابلونة ونسيبها باليوم واليومين عادي ونطبع في اي يوم تاني، ده على حسب كل واحد. انا كده انا بطبع شغلي على طول، بمسح الشابلونة على طول بزيلها. بس من الافضل ان احنا نمسح الشابلونة بعد ما نعملها بالمخفف دوت، المخفف بتاع الحبر العادي. نجيب حتة قطنة ونفتح، بس طبعا بتتاكد ان ده المخفف. انت ممكن مثلا في ناس بتكتب عليها، في ناس بتبقى عارفه هي بتحط في علب ايه الكلام ده كله، بس تتاكد. ممكن تحط مزيل بدل المخفف يدمر لك الدنيا، هيشيل لك التصميم دوت وترجع ان انت تصور شغلان تاني. فده يعتبر مخفف وبيتعرف من ريحته، معروف يعني. بس كل واحد الافضل انك تكتب على العلبه. فانا عايز بس ندعه بسيطه كده واقفل تاني العلبه، وهمسح الشابلونه التصميم نفسه اهوت من تحت. نمسح بس اللي هو التصميم اللي احنا عايزينه، مش الشابلونة كلها، وهمسحه من فوق عشان ينضف بس اي تراب اي وساخة اي حاجة جت عليه ما يأثرش معانا واحنا بنطبخ. انا كده فتحت اهوت نضفتها من المخفف. طبعا انت ما تسيبش الشابلونة لو نزلتها هتلاقي المخفف اللي انت حاطه دوت هيلزق في الكرتون. فاحنا هنجيب طبعا الاستشوار اللي احنا بننشف بيه. يبقى الاستشوار اللي هو بتاع الشعر العادي دوت اللي بيبقى موجود في الكوافير او في اي حته. وساعات من الافضل ان انت بتروح عند في ناس بتبيع عدد بتاع الورش وكده، بيبقى عندهم استشوار سخان بيبقى انضف من ده بكتير. بس طبعا عشان احنا شغلنا بسيط فعادي يعني اي استشوار ان هو بس يطلع يعني سخونيه بسيطه كده عشان ما يحرقش في الحرير. فاحنا هننشف اللي هو الماده اللي احنا حطيناها دوت اللي هو المخفف عشان نبدأ نشتغل. نشفناه من تحت وفوق كمان. احنا كده نشفنا اهوت ورجعت الشبلان زي ما هي بس على نظافة. هنيجي بقى دلوقتي هنجهز الحبر اللي احنا هنضيفه على الشبلانة دي عشان نشتغل على النتيجة دي ونخلصها طباعة على طول. هنيجي نجيب الحبر اهوت، بس هنشوف بقى الحبر مثلا تقيل معانا او ولا خفيف.
يعني هو كده يعتبر كويس، بس انا هخففه سنه كمان. برضو هو نفس المخفف اللي انا استعملته على الشابلون، عشان هو ده اصلا ما بيأثرش، ده هو بيخفف الحبر وبيمشي على الشابلونة عادي، ما بيأثرش على الشابلونين. فاحنا هنضيف سنة مخفف صغيرة، ما يبقاش كتير، لازم يبقى برضه ايه، ولا خفيف ولا تقيل الحبر. نقلب. بس طبعا ده كله بيبقى بهداوة بقى، ان انت ما يعني ما تطرطش نفسك بالحبر ولا كده، عشان في ناس كتير بشوفها انها بتشتغل بعافية وتحس ان هي واخداها عافية، وتلاقي هدوم كلها حبر واكبر غلط. انا كده خففت الحبر اهوت، ويعتبر هو كده يعني ولا خفيف ولا تقيل، وكده كويس. لو خففت قوي مش هيطبع معاك، هيطبع تحس ان انت طابع ميه مش حبر. وهنيجي احنا بعد ما قلبنا اهوت، عايزين بقى هنشتغل طريقة الشغل دلوقتي. مش هندلق الحبر ده ونشتغل على طول، لا، لازم نجيب ورق دشت. اي ورق بايظ عندك، يعني مطبوع عليه عادي، اي ورق بايظ، مش شرط يعني ان انت تجيب ورق ابيض عشان تشتغل عليه، اي ورق بايظ عشان بس ما يهدرش معاك او يكلف معاك. احنا هنجيب اي ورقة دشت اهوت ونحطها في المكان اللي احنا هنطبع فيه، اللي هي الشابلونة تنزل عليه. وننزل الشابلونة كده، نبتدي ان احنا ننزل يعني كمية حبر بسيطة اللي احنا هنشتغل بيها. انا نزلت شوية اهوت، نركن دي خالص. نبدأ ان احنا نجيب الاسكوج دوت، وبرضه هنمسحه بنفس اللي هو القطنة اللي احنا كنا بننضف بيها الشابلونة. انا نضفتها اهوت من اي تراب برضه او اي حاجة، زي التأكيد مش حاجة يعني، مش كل واحد على حسب نظافته وعلى حسب الشغل اللي هو بيشتغل فيه. نحط ورقة تانية عادي، عشان كده كده انا هجرب كذا مرة. نجيب الاسكوجي دوت مش ملوش ماسكة معينة، هو كده او كده او كده عادي يعني، على حسب اللي انت عايزه. هو كده كده اليمتين نفس اللي هي الجلدة اللي فوق ديت، هي اليمتين زي بعض، مش شرط ان ليها عدلة معينة يعني. هنبتدي ان احنا نوزع الحبر على الاسكوجي كده، وتشوف نفس الطريقة اللي انا بسحب بيها. انا كده فردت الحبر كله على الشابلون اهو. هنيجي هننزل وهنسحب كده لقدام، وترجع الحبر تاني اللي انت تقفل بيه عشان ينزل لك الطباعة تاني. زي ما احنا واخدين بالنا اهوت التصميم الطبعة، بس انت لو خدت بالك ان في حاجات لسه ما اتفتحتش، يعني كلمة تسالي اللي فوق دي لسه ما اتفتحتش. فاحنا نيجي برضو على الحتة اللي هي الورقة التانية وهنطبع تاني. نطلع وخدنا بالنا هي بتتظبط اهيت، بس برضو عايزة تتفتح تاني. بيبقى ده احتمال كبير، يا اما مش شابلونة، يا اما الحبر معانا تقيل قوي، يا اما مش شابلونة ان هي مش مفتوحة او كويس، او الحبر بيبقى ايه تقيل ان هو مش عارف ينزل اصلا من الشابلونة. عشان الشابلونة ديت بيبقى الحرير بتاعها 120، الفتحات بتاعتها بسيطة جدا، عايزة حبر ينزل يعني يكون كويس مش تقيل يعني. اللي احنا هنعمله دلوقتي ان احنا هنمسح الشابلونة تاني. نجيب حتة قطنة نخفف، بس طبعا انا ما بمسحش، انا يا اما العيب من الشابلونة يا اما العيب من الحبر، بس انا شاكك ان الحبر تقيل. طبعا في حاجات انا المفروض ما اطولش عليها فيكم، بس طبعا عشان ايه، في حاجات كتير هتقابلكم في الطباعة،
فانت لازم أن تعرف كل عيب هتعالجه ازاي. انا قابلني الحاجات دي كلها وانا مبتدئ يعني، فلازم برضه اعرفكم الدنيا فيها ايه. انا كنت ممكن اشتغل صح على طول، بس انا لازم أنا اعرفكم ايه اللي هيقابلكم. نيجي بعد ما احنا عملنا اهوت هنمسح كويس، ونخلي الحبر على الشابلون عادي يعني. ماشي، هنمسح اهوت من تحت تاني عشان طبعا ده كله بينزل تحت عشان ما يبوظش معانا اي حاجه. شوف بقى، انا عملت حاجه دلوقتي يعني يا ريت تاخدوا بالكم منها. انا عملتها قصد ان انتوا تاخدوا بالكم منها. ايه اللي حصل؟ انا لما مسحت الشابلونه والنتيجه الاساسيه محطوطه، طبعا دي انا اقصدها عشان تعرف ايه اللي هيتم معاك وتاخد بالك منه. طبعا انا مسحت دلوقتي والنتيجه الاساسيه تحت، وقعت حبر تحت. نجيب قطنه كده ونمسحها عادي، بس طبعا ما بتتمسحش مش في كل الاحوال، لان اي حاجه بتتمسح في حاجه بتبوظ. انا مسحتها اهوت، بس طبعا مش هطبع النتيجه دي خالص دلوقتي، انا هجيب نتيجه غيرها. انا من الافضل ان انا البس جواند، بس ايه يعني عادي يعني، مش كل شغلانه ان انا البس فيها جواند، ومش هعرف في حاجات مش هعرف امسكها بالجواند اللي انا بلبسه ده. نيجي نمسح الشغل اهوت. طبعا المسح ميبقاش في حاجه تحت. طبعا دلوقتي انتوا عرفتوا ايه اللي انا عملته والنتيجه محطوطه، وايه الحاجه اللي قابلتك ان انت ممكن تبوظها والنتيجه محطوطه تحت، او الحاجه اللي انت هتطبع عليها. انا كده مسحت كويس اهوت، وهنخفف الحبر شويه. طبعا اللي انا باخده من على الشابلونه دوت حبر اللي انا كنت حاطه ممكن يكون تقيل، فانا ما اخففش واحط تاني يعني، اخفف اللي في العلبه واحط تاني على التقيل ده، لا انا اخفف برضو اللي ايه موجود على الشابلونه. كده احنا عرفنا عيب ان الشابلونه ما فتحتش، يا اما الشابلونه مش ممسوحه كويس، يا اما الحبر تقيل. انا خففت الحبر اهوت، هدلق لها شويه اهوت. هنبتدي ان احنا نشتغل تاني. هنيجي دلوقتي نجيب كرتونه اللي هي النتيجه طبعا اللي احنا هنطبع عليها، وهنظبطها على الزاويه. هنيجي نحط ورق دشت، ورق الدشت ده للتجارب. تمام، هو باين ان هو معاه ابيض عشان كده كده هو مطبوع في الظهر بتاعه. نجيب الاسكوجي، نوزع الحبر بتاعنا عليه برضه اهو، وهنبتدي ان احنا هنطبع. دلوقتي ايه اللي حصل؟ شوف التصميم عامل ازاي. ليه بقى؟ احنا كنا في البدايه ان احنا كنا مسحنا الشابلونه ونشفناها من اللي هو المخفف الحبر اللي في البدايه، فكل اللي نزل دوت المخفف مش الحبر، ده كله مخفف كان على الشابلونه ونزل في الورق. ادي كده عيب كمان عشان نعرف ايه اللي هيقابلنا واحنا بنطبع. ده كلها حاجات مقصوده طبعا عشان نعرف ايه العيوب اللي ممكن تقابلنا وتعرف تمشي ازاي.
كده بدأت ان هي تفتح معانا مظبوط اهوت. كده التصميم بتاعنا كله يعتبر مظبوط، ونتأكد برضو ان البيانات كلها تمام ومفيش حاجة مقفولة. وكده مظبوط تمام 10/10 اهوت. انا كنت بس بتأكد. نيجي بقى نحط الحبر بتاعنا كويس. احنا كنا بس حاطين حاجة صغيرة كده ان احنا بنجرب بيها. نزلات حبر على اساس الشغل اللي معايا، يعني هما 100 نتيجة، هما ممكن يقضوا شوية الحبر دول. ونطبع زي ما انتوا شايفين اهو، الطباعة 10/10 اهوت. نيجي نرص جنبنا. طبعا طريقة الرص بيبقى كرتونة عكس كرتونة عشان ما ياخدش مكان معانا. الدنيا شغالة معانا حلو اهيت، عشان برضه لو في اي حاجة قابلتنا في الطباعة بوظت حاجة انا اكون يعني اقول لكم عليها والحل بتاعها. انا ببقى واخد بالي طبعا من الطباعة وانا بطبع لو في حاجة بايظة، وبرضه بتراجع عليها كده يعني كل فترة، مش شرط كرتونة كرتونة. تمام كده الدنيا حلوة معايا. طريقة طباعة كده او كده عكس عادي. في ناس ممكن تلاحظ ان انا شغال عكس، يعني ان انا باخد الاسكوجي كده عادي يعني. واهم حاجة بس السحبة اللي انا بسحبها في الاول دي، ان انت بتدي حبر للمكان المفتوح اللي على الشابلون، عشان انت اول ما تضغط بالاسكوجي هو بينزل في المكان اللي هو الموجود على النتيجة اللي احنا بنطبع فيه ده. كده الدنيا تمام وحلوة اهيت. طبعا كده انا يعتبر الدنيا ماشية، طالما ماشية حلوة يبقى ايه، مفيش حاجة هتقابلكم ان انتوا هتبوظوا الشغل ولا حاجة. انا برضه عشان ما اطولش عليكم، طالما مفيش حاجة قابلتنا كده، وهعمل لكم فيديوهات تانية بإذن الله لشغل تاني. مش شرط النتائج بس، في كروت فرح، في كروت سبوع، حاجات صغيرة، الحاجات اللي هي المواد اللي هي على الإزاز، ازاي بتطبع الإزاز وازاي تطبع الخشب. مش شرط ورقيات بس، عشان السلك سكرين ليه حاجات كتير زي ما احنا قلنا في الفيديوهات اللي فاتت. عشان اللي ما خدش باله من كلامنا وطريقة طباعة والكلام ده كله، ايه فايدة طباعة سلك سكرين، يا ريت يرجع للفيديوهات اللي موجودة على القناة عندي، عشان برضه يعرف ايه كل حاجة احنا ماشيين ازاي. وبكده طالما الدنيا ماشية تمام اهوت زي ما انتوا شايفين. طبعا ده التصميم اللي احنا كنا شايفينه على الورق الشفاف الاول، عشان برضه ما اطولش عليكم. طبعا دي الكرتونة اللي احنا طبعناها اهيت. تمام. وبكده يكون خلصنا درس النهاردة او شرح النهاردة عن ازاي تتبع النتيجة، وازاي تظبط الزوايا والحاجات والحلول والمشاكل اللي هتقابلك وازاي حليناها والكلام دوت كله. بس انتظروني في الفيديوهات اللي جايه باذن الله، وهكون اعلمكم بحاجات تانية، في طرق تانية كتير، وفي مش كل واحد بيشتغل بطريقته، بس في طرق تانية كتير، وبيبقى على حسب المتابعة. وتشوفوني على خير بإذن الله في الفيديوهات اللي جاية. والسلام عليكم ورحمة الله.